اليوم وعدنا طارق يجيب لنا سيارة ألمانية فرنسية، فهو راح يخبرنا شو هي. شو ابو حميد؟ اهلا. عم تعمل ريبورتاجات من وراي؟ ايه عم بخبر بس جمهورنا العزيز انه انت رح تحكي لنا عن السيارة اللي وعدتنا فيها اليوم. لا ما رح احكي هون، رح تروح انت وجمهورنا العزيز سوا على السيارة نجربها سوا. يلا جو. اليوم ابو شريك سيارتنا اس يو في، بس حاسه كمان صغيره شوي هيك، يعني شعور غريب. بالضبط، اليوم سيارتنا يعني اول اس يو في، بدايات الاس يو في، وتسمى بالكروس اوفر يعني. ايوه، بدايات الاس يو في ما بين السيدان والاس يو في. بس قياس مرغوب، خاصة اللي عايش بالمدينة وبده سيارة اس يو في هيك سهولة الصف عملية، يعني عملية هيك دلوعة وعملية. سيارتنا اليوم بتعرف شو اسمها؟ هات نشوف. سيارتنا اليوم هي اوبل جراند لاين اكس. طبعا في لها فئات، الفئة اللي معنا اقل من التوب شعورة زي. انا الان كجالس على المقعد الامامي صراحة شايف بساطة جدا جدا جدا، يعني في بساطة جدا بالشاشات الامامية. بالضبط، احكي لك سر اوبل. هات نشوف. اوبل محسوبة على الالمان. ايوه، صناعة ألمانية، بس اللي بيركب فيها تقريبا ما بيحس انه راكب ألماني. يلي صنعوا هي السيارة وسيارات الأوبل بشكل عام، نظام الأمان، نظام التعليق، بتحس في جودة ألمانية. بس ولكن مقصورة القيادة، الشكل الخارجي بتحس ميال شوي للسيارات الكورية أو السيارات الفرنسية والغير ألمانية. الشاشات، التعامل بالشاشات كله بسيط. السيارة بتحسها مستهدفة جيل الكبير وليس جيل الشباب، لأنه في بساطة فظيعة، إن كان بالشكل الخارجي شكل غير ملفت ما بيعلق بالذاكرة، وإن كان الشكل الداخلي شاشات صغيرة، شاشة يعني 5 إنش الشاشة الرئيسية بسيطة، حتى ما فيها منو، يعني فيها بس أزرار على طول، أوديو راح على الأوديو، نافي راح على نافيجيشن، بسيطة بساطة جدا بالتعامل. إيه بس مشكلة البساطة اللي فيها زيادة على اللزوم بتحسسك شوي انه مش هون الالماني يعني. اوكي. بس لما بتسوقها موضوع البادي رولت بتحس انه بالفعل في جودة المانية. هلا ما بعرف اذا هذا له علاقة بالجودة الالمانية، بس المقعد مريح، جلوسي، وضعية الجلوس، في اريحية بالجلسة بصراحة. المقعد له قصة ثانية تماما. ايوه، هات لنشوف. مقعدها هو من احد اسرارها اللي حلك عليهم حوالي 2 أو 3 اللي بيميزوا هي السيارة، هذا واحد منهم. المقاعد تم التعاون مع مؤسسة ألمانية خاصة في موضوع المقاعد الطبية. ايوه، وكانت مقاعدها باعتمادهم وتصنيعهم، فمشان انك تحس قاعد كرسي طبي مش كرسي سيارة. وهذا أحد أسرار الجراند لاين اكس. طبعا في تحكم كهرباء، بالإضافة مريحة جدا، مريحة وجلد طبعا. يا سيدي جميل. حتى التعامل انا شايف في الامام ما في شيء عم يلمع، ما في شيء كذا، ما يعني في بلاستيك يمكن بس داكن كله. ايه بلاستيك ثقيل، شوية جلد مع التطريز، في بساطة. بس مع ذلك يعني انا شايف الان لا تخلو من المدخل يو اس بي مثلا. في مدخل يو اس بي وحيد بس ولكن موجود، وفي مدخل 12 فولت كهرباء. الجير طبعا في تلترونيك وفي عادي. الكبسة البريك اليدوية. طيب كيف الرؤية من الداخل؟ انت اليوم في داخل السيارة، هل في رؤية واضحة حوالين السيارة، امام، خلف، على الجوانب؟ الرؤية الامامي واضحة جدا، ابعاد السيارة شايفها انا بسهولة. المرايا متوسطة، الكروس اوفر ممتازة. الزجاج الخلفي صغير بس واضح عندي بالمرايا. لا تقريبا بالنسبة للإضاءة ممتازة.
طبعا موجوده نقطه عمياء، موجود يعني الانظمه الطبيعيه الموجوده بكل سياره، فهن عاطينك الستاندر يعني. بس ولكن تخلو من شغله وحيده، وهي انا بشوفها مهمه لسيارات الكروس اوفر، اللي هي الكاميرا الخلفيه. اوكي. موجود فقط حساسات فيه، حتى رادار ما موجود، موجود فقط الحساسات. التجهيزات اللي موجوده فيها سياره بسيطه، مع ذلك مثلا انا شايف هون في خلينا نقول اماكن، مثلا حطيت قنينه المي اللي عندي، تمام. في ساعات تخزين موجوده، متواضعه مساحات تخزين، ولكن موجوده بكثره. وباكاج السياره لما حطينا الاغراض فيه يعني حسيته كبير كثير. بالضبط، لانه بتراوح سعه الباكاج خلفي 360 لتر، 390 لتر لنكون اوضح، وبيصل بعد اغلاق مقاعد الصف الثاني لل 514 لتر. مساحه مثل ما قلت لك كروس اوفر ممتازه. ما لازم نجرب ورا. بدنا نشوف سعه مقاعد الخلفيه. نرجع لورا؟ نرجع لورا، يلا. اما بالنسبه لسعه الصف الخلفي، سعه الصف الخلفي بوجود هذا التجويف اللي صارت كل شركات السيارات الجديده وخاصه موديلات 2020 تعملها، هو في تجويف لمساعده المساحه، اعطاء مساحه اكثر للركاب، ولكن مع هذا التجويف بتحس السياره ضيقه. بوجود نظام المقاعد الصحيه، اوكي جلسه مريحه كجلسه، ولكن الكابينه بتحسها صغيره شوي، مساحه من الاعلى يعني على القد. وفي شغلات زياده اضافيه، فتحات التكييف، فتحه USB واحده، ما بعرف يعني واحده اذا في 3 اشخاص فتحه واحده صعبه شوي. وجود الكونسول الوسطي طبعا جيد، فتحتين اكواب، ماده جيده مقبوله، بس بعتبرها مخصصه المكان الخلفي للاطفال، خاصه بوجود السندات واطيه لازم ترفعها على الاخر لتجلس برواق. بالنسبة لي طول 173 للتذكير، القاعدة مريحة، الركب معي مساحة جيدة للأمام. الشيء اللي عجبني فيها هي أريحية الجلوس في المقعد. المقعد اللي أمامي جلد، إمكانية خلينا نقول التعامل معه سهلة، حتى إذا كان شخص عم ياكل أو إذا أطفال موجودين عم ياكلوا. ولكن طبعا اللي شفته غير عملي جدا إذا كانت السيارة عائلية أسرية، إنه السقف هو عبارة عن قماش لونه فاتح، فهذا بيتوسخ بسرعة. يعني إذا كان أطفال بمجرد أن يمسوه بأي شيء ممكن يتوسخ. غير هيك مريحة من الداخل شخص بحجمي بطولي. طيب لما بنحكي عن مشروع SUV، بما انه وصلنا لهالنقطة، طارق شو موتورنا؟ موتورنا اليوم اللي بيجي الستاندر فيها 1.6 1600 سي سي 4 سلندر بقوة 163 حصان، ولكن العزم جيد فيها 240 نيوتن متر. بتحس فيه بالمدينة فيها عزم، سيارة فيها عزم، ولكن قوة الأحصنة على الأوتوبانات بتحسها إنه تحتاج أكثر. السيارة مدينة طراز أول، بنزين بالضبط. كمان اعتمدت نظام التيربو دايركت انجكشن، الحقل الالكتروني السريع، مشان تعطيك انطلاقة سريعة وتعطيك حركة بيقولوا يعني سيارة حركة، سيارة تغلي ما بدك انت بالمدينة بتلبيك. طيب شو مصروف هيك سيارة؟ هلا مصروفها شوي عالي، مصروفها بتراوح بين ال 8 لتر لل 9 لتر 9.5 لتر بالكيلو، هذا مصروف شوي عالي ك4 سلندر. واذا انا حبيت اشتري هيك سيارة كم ممكن تكلفني؟ يا سيدي الجراند لاند اكس اوبل بتبلش من 26,000 يورو شامل الضريبة، وبتعلى بالمواصفات لتصل تقريبا حوالي 58,000 يورو، اللي معنى هي اقل من التوب شعرها. طيب هلا طارق انت وعم تمشي لما عديت على الخط الابيض زمر، ايه هذا نظام البقاء ضمن المسار. هلا مثل ما شفنا احنا بسيارات كثيره، وخاصه في السياره الاودي اللي جربناها، اللي ما شاف حلقه الاودي بتلاقوا الرابط فوق، كان فيها نظام مسار فظيع واجبرك انك تضل ضمن المسار.
هون بالاوبل لا، بطريقه ثانيه، انت لما تطلع عن المسار بيزمر، بيعطيك تنبيه، بس ما بيجبرك ولا بلف الدركسيون اوتوماتيكيا، وما موجوده يعني حتى بالاعلى مواصفات بالجراند لاند ما أنا موجوده، ولكن هو تنبيه، يعني عم تحكيك بلطف، خليك ضمن المسار، زمورك خفيف وبس. هلا ما بعرف اذا فينا نجربها، شوف مثلا. بس في معلومه لازم نضيفها على سيارتنا اليوم، اللي هي سيارتنا اليوم فينا نعتبرها طفلة أنابيب. ايوه. ليش؟ هات نشوف. لأنه هي السيارة ما طلعت من مصنع أوبل، أو بالأحرى كانت بالتعاون مع مصنع بيجو. ايوه. سيارتنا اليوم الشاسيه تبعها وحتى الموتور شغل بالتعاون مع شركة بيجو. أصدقائنا المتابعين اللي راكب سيارة الكروس أوفر 3007 بيجو حيعرف شو عم تحكي، اللي هي نفس الماكينة ونفس الشاسيه. طيب المنظر من الخارج خلينا نقول، كيف بتشوف منظر السيارة؟ هلا أكثر شيء بيلفتك هو العيون الأمامية، عادية بس ولكن فيها أنظمة كثير، نظام التتبع، نظام النقطة، تغلق لك نقطة، تعمل نقطة عمياء لما تيجي سيارة بالجهة المقابلة، نظام اللف عند لف التاير لف معك الإنارة، نظام إضاءة الضوء العالي اوتوماتيكيا لما يكون في طريق ظلام دامس، يعني فيها كل الأنظمة اللي انت بتحبها. يعني هلا أنا أول ما شفتها يعني من الخارج ما بتعطيك منظر السيارة الاس يو في، خلينا نقول كضخامة يعني. هي بالضبط، ومثل ما قلت لك تكون أداء ما تثبت بالذاكرة. إطارات السيارة، إطارات اليوم 18 تسول، الأعلى فيها بتيجي 19. اوكي. بس ما خلينا ما ننسى أعطوك شغلة كثير حلوة فيها. هذا شو؟ تدفئة التير تبع الدركسيون تاع السيارة، تكبس هذا الزر ضل هيك دافع. بس انا مستمتع فيه، يعني حتى اليوم شو مبسوط فيها. شغله. يا سلام هيك يا اخي بتحس حالك هيك، خاصة بالشتاء لما تطلع انت على السيارة بتلاقي ايديك باردين، تحط ايديك تحت رجليك تحت كذا، اما هون بتحط تسترخي، ما بتشيل ايديك عن تسترخي يا اخي، بتحس هيك انت قاعد مساج. طيب ابو شريك، هل انت امن في هذه السياره؟ طبعا الالمان ما عندهم مزح بهذا الموضوع، نظام الستاندرد الالماني 6 بوالين هواء، بتغلف راكبين مقصوره بالكامل، نظام طبعا منع الاصطدام على طول بحذرك، الخروج من المسار، هاي نظام الامان الستاندرد موجوده بالسيارات اللي مثل فياتها طبعا. طيب طبعا الامان بالله، امان بالله طبعا. طيب طارق، بما انه اعطينا نظره، خلينا نقول، او اعطيتنا انت نظره عن معلومات هاي السياره، شو تقييمك لهذه السياره؟ سيارتنا اليوم بالنسبه لي انا بعطيها 6 من 10. 6 من 10 قليله شوي بس ولكن لي اسباب، اللي هي رقم واحد عزل الصوت. عزل الصوت فيها سيء سمعانين للاسف، يعني لما تمشي فوق ال 120 130 140 بتبلش تسمع صوت الرياح بشكل كبير. المواد المستخدمه بالعزل ما هي جيده، ما اعرف اذا لا مسموع لكم الصوت. نعم سيء. الموضوع الثاني هو وجود البلاستيك الاسود بكثره على البادي الخارجي، هذا الشيء بيعذب جدا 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 بالتنظيف، وهذا الشيء انا بحسه كان ممكن يتفادى لانه موجود بكثره. هذا تقييمي، ولكن سياره عمليه، سياره قويه، اتمنى غيارات ديرها، وهذا شيء دائما مرتاحه السياره، سياره فيها عزم، مريحه جدا، مقاعدها رائعه جدا وعمليه. انت شو تقييمها؟ انت عاشق الاس يو في. نعم. هذا السلوغان تبعه. هلا انا حاطلع درجه واحده بس. هذا شو تمام، يعني اللي اعطيها 7. ما بده يزعل جماعه الاوبل، ما كونها اس يو في بس يعني. طيب تمام، ولكن بينقصني فيها بصراحه كثير شغلات، اللي هي مثلا هالتقنيات تبع الشاشه، مثلا شاشه صغيره بالضبط، شاشه القياده مثلا فيها بساطه بالنسبه لي زياده عن اللزوم،
يعني اذا عم نحكي نحن الان عم نحكي عن سياره موديل 2020 صحيح تمام، يعني ناقص امور مثل مساله التجاوز مثلا. واعزائنا المشاهدين هي اعطيناكم نحن تقييمنا، اعطيناكم راينا بالسياره وشرح لنا طارق كثير عن امور بالسياره. شو رايكم انتم؟ شو تجربتكم انتم؟ يا ريت تكتبوا لنا بالتعليقات، شاركونا، تكونوا فعالين معنا. وهي السياره لعلمك هي من السيارات المميزه جدا والمحبوبه عند اخواتنا وحبايبنا المصريين. بدنا نشوف رايهم فيها، يكتبوا لنا رايهم فيها، وهل في اختلاف بسيارتنا اليوم عن الموجوده عندهم بمصر. بتمنى مشاركة اخواننا وحبايبنا، واي حدا مجرب هي السيارة كمان يشاركنا برايه، يشاركنا شو ميزاتها وايجابياتها، شو سلبياتها، شو نحن ممكن نسينا شيء معين لنفيد متابعينا الباقيين. شكرا لكم، خليكم معنا، تابعونا فقراتنا مكملة، ولا تنسونا ولا تنسوا دعمنا باللايك والشير والسبسكرايب. ابو حميد القصار، شو يا رب.